نسوي الشيء السريع، تعرفون لو لا؟ الشيء الثالث، هسه راح يجيني واحد بالتعاليق يقول: يابا انت بعد هذا لغيته. طبعا انا لغيته، بس انا شنو اريد اوصل لكم فكرة بان هو يشتغل. شوفوا، شغلته قدامكم على حسب الاصول. باعوله، يشتغل لو ما يشتغل؟ يبين عندكم بالكاميرا ترى يرمش. وهنا نشوف بدت عندي حرارة، بدت الحرارة. هسه هذا يشتغل مباشر. وعذرا على الوساخة مالته، لان قلت لكم انا ايش راح استفاد. راح اطفيه قدامكم شوي، ارجع الكاميرا. انا راح افسخه، استفاد من ال wire واستفاد من ال heater هذا مالته وبعض الوايرات، وهذا كلياته اذبه، حتى من يجيني واحد ثاني مثله، مثلا عنده عطل بيه شنو؟ بس heater، اشيل ال heater هذا، انظفه على حسب الاصول، اشغله، اذوب من عند المعجون وانظفه، اشده اله. واذا عنده wire مثل هذا تعبان، همين اشده له، افتحه منه على حسب الاصول. واني بخدمتكم. هذا كملته لكم، شوفوا بأمته عينكم. ماشي شباب، اني خليته يشتغل، باعوله، هسه دا يشتغل، ال globe مالته محترق، شوفوا دا يرمش عندكم مبين بالكاميرا. الشي الثاني راح ادني يمكم، لان انا حتى خاف تقولون شفتوا انتم بالتصوير. شوفوا شوفوا هذا المعجون، لان هو كان جامد. هسه شغلته، يعني قلت لكم كان عاطل، هسه من شغلته على حسب الاصول، هاي شوفوا قدامكم، يعني شنو؟ هسه شغال على حسب الاصول. بس شباب، انا ذي قدام اقول لكم، هذا انا المنظر مالته ما يعجبني. ايش قلت لكم انا؟ شو استفاد من عنده؟ راح اطفيه قدامكم. شو استفاد من عنده؟ ال wire مالته وال heater مالته الجديد هو هذا مالته، انا انظفه، اذوبه وانظفه على حسب الاصول، واستفاد من الوايرات مالته. قلت لكم اني اقدر اصلحها على هالوضع هذا، بس هذا خطر على البيت، مو زين. ليش؟ لان اولا بدون switch واوتوماتيك ومظهره ما يعجب، وثاني شي ما بي غطا. فهم هذا ابن اخوي اللي جاب هذا الباكيت دابينه، فاني استفاد من عنده، ماكو شيء ما استفاد من عنده. هسه انا اقدر هذا اشده لاي جهاز، ال wire لاي جهاز اخذ من عنده 3000، وهو هذا ال wire ماكو من عنده اصلا. تشوف هذا ماكو من عنده، اقدر اني من اني اقطعه واشده لاي جهاز واستفاد من عنده. heater شغال على.